يا مساء الفل يا شباب، ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير باذن الله. النهارده معانا اللاب الثالث والفيديو الثالث من حل لابات او اس كوماند انجكشن من على منصه بورت سويجر. تمام. النهارده عندنا لاب. اللاب ده بيقول لك عندنا او اس كوماند انجكشن ويز اوتبوت ريدايركشن. طيب يعني ايه؟ اول حاجه، الاو اس كوماند انجكشن احنا عارفينها. تمام. طيب يعني ايه ريدايركشن؟ ريدايركشن ده انا بحوله في مكان تاني علشان خاطر اعرف اقراه. طب ليه بلايند؟ عشان زي ما هنشوف في اللاب ده ان احنا اصلا ما بنشوفوش. هو في او اس كوماند انجكشن بس احنا ما بنقدرش نشوفها. وبيقول لك ان انت هنا عندك الفوتوز او بتاعه الموقع بتتخزن في الريدايركت في الدايركشن ده. تمام، او في الباث ده. طيب خلينا ناكسس اللاب. طيب في الاول هنبص على السورس كود. طيب HTML ما فيهوش اي حاجه. طيب خلينا نبص هنا كده ديتيلز، ما فيش اي حاجه. طيب. طيب تعالى كده نفتح دي في نيو تاب. اهو اداك الباث اهو. اهو. تمام. فايل نيم ده. طيب. خلينا في الاول نيجي هنا كده. اقفل دي مش عايزينها. انا هكتب هنا النيم سايلنت نوفا. الميل silentnova@fadi.com. والسبجكت هسميه تيست. وهنا تيست. تمام. وهنيجي هنا افتح كده، اعمل سبميت، ابعت ده للريبيتر ويوقف. وتعالى هنا للريبيتر وبص هتلاقيه سبميتد. تمام. وايه نفتح كده هنا. طيب احنا في الاول عايزين نشوف فعلا هل هو في او اس كوماند انجكشن ولا لا. فاحنا ازاي بنعرف هل هو في او اس كوماند انجكشن ولا لا؟ بالبنج زي المره اللي فاتت. فهنعمل بنج. تمام. بلس نيجاتيف سي بلس 5 بلس 127.0.0.1. اقفل. تمام. طيب احنا ليه عملنا كده؟ ليه عملنا الحتة دي؟ علشان خاطر نعرف هل فعلا هو في او اس كوماند انجكشن ولا لا. طب وليه الاي بي ده؟ الاي بي ده اللي هو بتاع اللوكال هوست. فانا لو بنكت على الاي بي ده يبقى فعلا هو في او اس كوماند انجكشن. فتيجي نعمل سند. استنى معانا اهو 5 ثواني. فايه اهو 5 ثواني. ففعلا ده في او اس كوماند انجكشن. طب ما تيجي كده نجرب ال اس عشان نشوف يعني ايه بلايند. ال اس اه اشتغلت بس هي مش باينه، ده معناه ان هي بلايند. طب ما تيجي نجرب الهو ام اي اللي هو طالبها مننا. هو ام اي. طيب سنت. اشتغلت بس هي ايه؟ هي مش ظاهره بلايند. طيب تعالى نرجع لللاب وناخد الباث اللي هو بتخزن فيه الصور ده. تمام. كنترول سي. ونيجي هنا كده على البرب. تمام. اطلع دي كده بس. تعالى كده هنا على البرب. طيب انا هنا هعمل ايه؟ هعمل ريدايركشن. اللي ما يعرفش الريدايركشن دي اللي هي عبارة عن اللي هي كده. دي ريدايركشن. دي اسمها ريدايركشن. يعني بتاخد الحاجة من الانبوت ده. يعني انا مثلا لو كتبت هو ام اي ريدايركشن لفايل، الهو ام اي دي هيطبع في الفايل ده. تمام. طيب خلينا نعمل سودو. سودو مثلا هو ام اي. وهنعمل كده وهنكتب مثلا تيست. تيست دوت تي اكس تي. طيب الباسورد هو كده اتنفذ في الفايل اللي اسمه تي اكس تي ده. طيب فانا هاخد الفايل ده كده كنترول شيفت سي كنترول شيفت في. وهاجي قبله وهكتب كلمة كات. انا فين دلوقتي؟ طيب ما تيجي نكتب سودو اس يو. انا كده في الروت. طب ما تيجي كده نشوف هو ام اي. انا فعلا في الروت. هي دي الفكرة في الاوتبوت ريدايركشن، يعني هو بياخد الحاجة بيحطها في الفايل اللي انت عايزه. تمام. خلينا نعمل كلير و اكزit. خلينا نبقى في اليوزر العادي عشان ما ينفعش انا اصلا على طول ابقى في الروت. انا وانا في الروت ده انا هو هينفذ لي اي حاجة ايا كانت ايه هي، حتى لو انا همسح الاو اس بتاعي. تمام. فانا ما ينفعش دايما ابقى في الروت، دايما اخليني في اليوزر. الحاجات اللي سبيسيفيكلي قوي هي اللي افتح لها الروت. تمام. طيب
احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنكتب who am I. who who am I redirection. في الاول خلينا نشوفها في الاول زي ال اللاب اللي فات. تمام، خلينا بس ناخد دي تاني كوبي. طيب انا هنا عايز اكتب ايه؟ عايز اكتب who am I. who am I. تمام، واعمل لها redirection لفين؟ للباث ده. وبعد الباث ده انا عايز احطه في فايل بحيث ان انا اعرف اقراه. تمام، لان خلينا كده لما نرجع هنا كده على فين هو اللاب. خلينا نرجع هنا. تمام، ونرجع هنا. ارجع كده ستيب ورا، تعالى كده على البطاطس دي. open new tab. طيب هو هنا مش بيقولك الفايل نيم؟ هو ده رقمه 19 دوت جي بي جي. تمام، فاحنا عايزين فايل نيم. فاحنا هنعمل ايه؟ هنيجي هنا مثلا هنسميه، هنكتب hacked دوت تي اكس تي مثلا. ماشي، وهنروح واخدين ده كده عشان ناخد حاجة كوبي من التيرمينال، كنترول شيفت سي. وهنروح جايين هنا ونيجي نفتح البرب، ونروح هنا كده جايين دلت الكلام ده. تمام، كنترول شيفت في، لا كنترول في على طول. تمام، طيب دلت كده، دلت. تمام. طيب احنا دلوقتي بس ما تنساش ان انت احنا فاتحين بأور وقافلين بأور. طيب هنيجي هنا هنعمل ايه؟ هنحط البلس، وهنيجي تحت من تحت هنا كده، تعالى كده من تحت هنا. امسح وحط مين؟ حط بلس، ونعمل سند. قال لك 200. اوكي، فيا باشا احنا المفروض هناخد ده كده كوبي. تمام، كنترول سي، ونيجي هنا كده نفتح البطاطساية او نفتح، خلينا نفتح والله ناخد صورة. هاخد انتر، هاخد الانتر، ونيجي هنا على الفايل نيم هكتب احنا كنا مسمينه ايه؟ hacked دوت تي اكس تي. انتر، اداني الاسم اهو. طيب، طب خلينا بس نصغر كده الصورة. طيب ما تيجي نجرب نعمل ال اس يعني، بس ايه، فوقك من الفايل ده، مش عايزين الفايل ده. تمام، مش هنكتب في hacked. طيب خلينا نكتب فيه، يعني نكتب فيه فايل اسمه ls.txt. ونيجي هنشوف، هنشيل البلس دي. يعني لما نشوف، طب نجرب كده نشيل البلس نشوف ايه اللي ممكن يحصل. هل ممكن يتنفذ؟ هل ممكن يتنفذ؟ انتر سند، اتنفذ في ls.txt. طب تعالى هنا كده. تمام، اكتب ls.txt، ما فيهوش اي حاجة. تمام، خلينا يا باشا، خلينا نجرب واحد تاني هنا. نجرب مثلا ls.txt، ولا اي حاجة، هو ده اللي موجود. تمام، هو شكلي انا اصلا حطيت هو ام اي ولا ايه؟ فعلا انا فعلا حطيت هو ام اي. طب ما انا عايز احط ال اس وانا اقول في حاجه غلط. طيب خلينا نعمل سنت. اداني 200. اوكي، اعمل كده ريفرش. فعلا اداني كل الحاجات اللي موجوده دي، كان حتى حاجه دوت تي اكس تي اهي. تمام، هي بس دي كانت غلطه مني انا، يعني انا اللي ما كنتش شايف الهو ام اي اللي انا كنت حاططها. تمام، احنا كتبنا مكانها ال اس واشتغلت عادي جدا. طيب خلينا كده نقرأ الفايل ده. تعالى هنا، الفايل بتاعنا اصلا احنا كنا لسه قارينه اهو. خلينا كده ناخد ده كده كوبي، ده اليوزر. ماشي، ارجع لورا، ريفرش اللاب. كونجراتوليشن، اللاب اتحل. تمام، اتمنى تكونوا استفدتوا من اللاب ده. وبجد هي دي ثغرة الاو اس كوماند انجكشن، وهي بتكون كده. تمام، وباذن الله هنشوف حاجات ليها ادفانسد في اللابات الجايه. واتمنى تكونوا استفدتوا، واستنونا باذن الله في فيديوهات تاني كتير.